السلام عليكم. بونسوار. هاد اللايف درناه اليوم لو بوت ديالو هو نقدمو لكم لا كومبيتيسيون ديالنا اي 3 اكستريم. اليوم نكون معكم انا زهير غازي، فيس بريزيدون ديال الكلوب والريسبونسابل ديال السيلول ديال الايفنت، ومعايا الكوليك وليد بورايا الريسبونسابل ديال السيلول سبونسورين. غيقدم لكم كيفاش تمشي البريزونطاسيون ديالنا اليوم. وليد ما كنسمعوكش. باردون. المهم صافي. بالنسبه لنا حنا اليوم ان شاء الله غادي نبداو في الاول. شنو هو الاي 3 زو؟ غيكون واحد الشرح خفيف على لورغانيزاسيون ولا الكونسيبت ديال الاي 3 زو باش ما نسبوليوش عليكم عاوتاني الاخر البريزونطاسيون ديال ستودنت برانش الاوفيسيال. من بعد غادي ندوزو للاي 3 زو اكستريم، الاوفر فيو ديالها، يعني غنشوفوا شنو هي لي 3 زو اكستريم اون جينيرال، كيفاش كدوز، شنو اللي فيها. من بعد كومون سونجستري، هاو تو ريجستر في ان تريبل اي اكستريم. غادي يكونوا يعني نشرحوا لكم لي زيتاب بريفمون. من بعد غندوزو التولز تو ترين يور سيلف، يعني لي زوتي اللي vous pouvez utiliser avant la compétition باش توصلوا الكومبيتيسيون ان شاء الله تكونوا ناضيين باش تكلاساو ان بون كلاسمون. Alors, pour commencer, c'est quoi les 3 ans? In definition of concepts, IEEE core purpose is to foster technological innovation and excellence for the benefit of humanity. شنو بغا يعنيو هنا؟ يعني إطواتو الهدف ديالها الرئيسي شنو هي نزيدو بلا تكنولوجي لقدام، هي لا ريشيرش. الهدف ديال اي 3 هو لا ريشيرش، لا في وسط ستودنت برانش يعني في الانسياس ابار الانسياس. الهدف هو لا ريشيرش، ونزيدو بلا ريشيرش لقدام ان شاء الله. يعني هذا هو لو بوت برينسيبال ديال اي ترابل اي. داكشي علاش اي ترابل اي كتنظم بزاف ديال لي كومبيتيسيون في الانتربرونيا، في الديفلوبمون، في السي بي. من اهم لي كومبيتيسيون اللي كتنظم الاي ترابل اي هي الاي ترابل اي اكستريم. يعني ندوزو لمسيو زهير هو اللي غادي يشرح لكم شنو هي الاي ترابل اي اكستريم. ميرسي وليد. دابا ندوزو للكومبيتيسيون. شنو هي الكومبيتيسيون ديال اي 3 اكستريم؟ هي واحد الجلوبال تشالنج، يعني انترناسيونال، كيكونوا فيه علينا واحد 5000 تيم من العالم. تيم كيكونوا فيه 3 ديال لي مونبر ديال اي 3 وكيكونوا ستودنت في واحد الكوليج، واحد اليونيفرسيتي. هاد التشالنج شنو اللي سبيسيال فيه؟ اولا هو ديال الكومباتيتيف بروغرامين، يعني دي بروبليم ا ريزودر في واحد لو طون. هو داك لو طون كيكون طويل. دونك في هاد الكومبيتيسيون كتكون واحد 24 ساعه كونتينيو ديال البروغراماسيون. دونك انت على حسب الاستراتيجي ديالك كيفاش غادي تجير الوقت ديالك باش تسولفي داك لي بروبليم. هادي كتنظمها الاي 3 كل عام. هاد العام ان شاء الله تكون في لو 24 اكتوبر، من هنا 14 جوغ. وحنا انا ووليد هما لي زومباسادور ديال اي 3 ديال اي 3 اكستريم. حنا اللي غادي نورغانيزيو هاد ليفينمون، وغادي نوريونتيوكم كيفاش غادي تعملوا الانسكريبسيون، كيفاش غادي تبريباريو ليلو اكسيتيرا. الوغ سكورين ديال اي 3 اكستريم هو الا جاوبتي على واحد البروبليم كتاخذ 20 بوان. الا كان داك الالغوريثم اللي كتبتيه بواحد لونغاج كيلكونك كان صحيح، غادي تاخذ 20 بوان. لي بوين الاخرين الاكسترا بوينتس اللي تقدر تاخذ سا ديبون واش داك البروبليم خدموه بزاف ديال التيمز ولا لا. دونك بلوز او موان يعني الديفيكولتي ديال داك البروبليم. الا واحد البروبليم خدموه بزاف ديال التيمز سيتادير ساهل، دونك حتى ديك اكسترا بوينتس ما تاخذش بزاف، والعكس. دونك الوقت ما داخلش كاع في السكورين سيستم. يعني تقدر تجاوب على واحد الكيسيون في ساعه، في ساعتين، في 3 ما كيهمش. لي لونغاج بروغراماسيون كاين عطا الله اللي سون بيرمي، منهم بيتون، سي، جافا، سي بلس بلس. وان شاء الله غادي تشاركوا معنا وتشوفوا هاد لي لونغاج كاملين. ندوزو للوليد دابا باش يشرح لكم لانسكريبسيون كيفاش غدوز. افون على برايزز، يعني شنو غتربح انت من ديك الواجب. تبقى شي حاجه مهمه الا ربحتي زعما. اول حاجه كلنا رابحين، حيتاش في الاخر كناخذ اون سيرتيفيكاسيون
اللي كتكون مهمه بطبيعه الحال ديال انك شاركتي في الاي ترابل اي. ما كيهمش الكلاسمون ديالك، المهم انك بقيتي 24 ساعه وانت كتكون. هذا شي حاجه اللي امبورطون. ويعني من بعد الا كنتي فريمون انتريسي وكنتي من الناس اللي باغيين يكملوا، تقدر تدفع وتولي تولي امباسادور تاع بحالنا بيان سور. ابخي غندوزو هاو تو ريجيستر الانسكريبسيون كيفاش كدوز. بالنسبه للانسكريبسيون غادي نشرحها لكم بريفمون. مع اي واحد اي تيم بغات تونغيستر خصها تجي تكونتاكتينا ابخي انا ولا زهير واحد فينا باش نعطيكم ان كود اللي غادي يكون سبيسيفيك ليكم نتوما باش تشاركوا كوم دي زانسياست. الوغ في الاول شنو خاص كريي ان كونت ديال اي 3 شنو هو هذا لو كونت ديال اي 3 خاص كريي بحال غتدخل مع لورغانيزاسيون يعني صراحه كانت تربح منه بزاف ابار انه كتشارك في الاكستريم غتربح منه انه غادي تاخذ واحد الدومين في الاخر ديال لي مايل ديالك. غتاخذ واحد لي مايل في @i3.org. هذاك لي مايل صراحه مفيد بزاف لدرجه انه الدراري واحد العام صادوا انهم يكونتاكتيو لا نازا وداروا كونفيرونس يعني ابل مع لا نازا من وسط السياس كان داز في الاخبار ايتو. وفريمون كينفع بزاف. انا بيرسونيلمون اي واحد كنصيفط ليه ميساج بهذاك الميل كيجاوبني. مازال دابا حتى واحد ما زعما شاف الميل وخلاه. حاجه اخرى اللي غتستافد منها اللي غتستافد منها من هاد لونغوسترمون ديال اي 3 وغتشارك في لي كومبيتيسيون ديال اي 3 وغتكون عندك اكسي لا ريشيرش اللي كدير اي 3 يعني بحال مثلا كيكونوا دي ريشيرش اللي كيديروهم دي مون في اي 3 اللي تدخل لهم بالفلوس باش تخلصهم. انت كمومبر انت مومبر في اي 3 عندك الحق تقدر توصل لهم فابور ودي دوكيومونطاسيون فابور اولا كيكون تخفيض تيكون واحد التخفيض على لي مومبر على اللي ماشي مومبر ولا كاع اللي ماشي مومبر يقدر كاع ما يكونش اكسي ليه هذوك لي دوكيومونطاسيون اللي انت غيكون عندك اكسي لهم. وبيان سور لي مومبر ديال اي 3 راه ماشي دي مومبر عاديين باش نقول لكم صراحه راه ماشي دي مومبر عاديين. منين لا نازا وكتجاوبك راه يعني راه ماشي دي مومبر عاديين لدرجه انه مثلا في ان موديل اللي غادي يقراو لي بروميير اني في الاساس في الريزو غادي غتلقاو بزاف ديال لي نورم ديال اي 3. المهم دابا ندوزو نكملو في لونغوجيسترمون. ابخي ما غاتكريي واحد لو كونت ديالك في هذا لو سيت ديال اي 3.org غادي دوز هاد لو سيت هذا واحد لا نوت. لونغوجيسترمون راه تيسوا $27. تخلصوا $27 هنايا باش تقادو ان كونت وتكونوا مومبر في لورغانيزاسيون. ابخي كدوزو لهاد لو سيت هذا بيان سور هادشي كامل راه اللي غادي يجي عندنا حنا غيكونتاكتينا وبغى يلعب في السي بي الى افيك بليزير غادي نصيفطوا ليه اللين هذا ولا نقيدو عندكم هنايا. دابا هنا كتدخلوا التيم ديالكم غتدخلوا لي كود ديال اي 3 اللي غتشدوا من هنا ديال الممبرشيب ديالكم غتدخلوهم حتى هما هنا وكتدخلوا واحد النمبر ديال البروكتور. هذاك النومبر انا ولا زوير اللي غيعطيه لكم فاش تيكون سبيسيفيك للبروكتور. هو نوت واحد لا نوت تقدر ما تكونش عندك تيم تكون عاد بوحدك تقدر تشارك الا بغيتي سي بوسيبل. تقدر تكون بوحدك تقدروا تكونوا جوج او ماكسيموم تكونوا ثلاثه. هذا هو يعني لا ريغل اللي كاينه عندنا في اوسان ديال لو جو. الوغ ندوزو من بعد كيلكو زوتي الناس اللي باغيين يلعبوا السي بي وباغيين يمشيو. هما كيلكو زوتي واحد لا نوت اخر اجل ديال التسجيل هو لو 12/10 اللي باغي يلعب في لا كومبيتيسيون ماشي اللي باغي يدخل اي 3 جوست اللي باغي يلعب في لا كومبيتيسيون ديال اي 3 اكستريم اترابل اي اكستريم خاصو يتسجل قبل من لو 12. يعني عندكم اليوم في الليل غدا بعد غدا صافي. وسمحوا لنا على غلطة ولكن كانوا دي بروبليم خارجين على السيطرة. الوغ هنا ندوزو لي زوتي كيفاش تقدروا تدربوا راسكم. غنخليها لمون كوليغ
ambassadeur Zoheb. ميرسي وليد. الوغ انا كما كنقول ديما زعما الا بغى اي واحد يتينيسيا في الدومين ديال السي بي، ولات سهله جدا في هذا الوقت انك تعمل واحد لينيسياسيون في هذا الدومين. علاش؟ حيت كاين بزاف ديال الريسورس في الانترنت، كاين بزاف ديال لي سيت اللي كيعطيو دي فورماسيون، كيبداو مع الناس اللي يلاه بيجينرز، اللي اماتور، اللي افونسي، كاين لي نيفو كاملين. يعني هذا الوقت اللي مازال من دابا الكومبيتيسيون كافي بزاف باش انكم تطلعوا النيفو، تكونوا يعني ماشي افونسي ولكن ابوف افريج، يعني تجيب واحد الكلاسمون مزيان في الكومبيتيسيون. وكما قال الوالد قبيله، اصلا الكلاسمون ما كاينش لا بارتيسيباسيون بوحده، حيت اصلا السيرتيفيكا اللي كيعطيونا ما كيكونش فيه الكلاسمون. الكلاسمون عنده بلاصه وحده اخرى، ولكن داك السيرتيفيكا بوحده مهمه بزاف في الدومين ترافاي، زعما سي ريكونو انترناسيونال. دونك مزيان انكم تبداو من دابا السي بي. فهاد لي سيت اللي عندنا في اللي حطينا لكم في بريزونطاسيون، عندنا كود فورس، سيت واعر، هو من احسن لي سيت بالنسبه لي. كاين هاتر ايرث اللي فيه زعما فيه بحال اللي بغيتي تقول دي نيفو باش انت تطلع النيفو شويه بشويه على حساب الريتم ديالك. وكاين توب كودر، كاين سي اس اكاديمي ولا يكون فيه نيت ليفينمون ديالنا، هو اللي كيهوستي الاي 3 اكستريم كل عام. وسي بون، الا احتجتوا اي حاجه انا نخلي لكم الكونتاكت ديالي انا ووليد. احتجتوا انكم تعملوا الانسكريبسيون هضروا معنا، احتجتوا انكم زعما شي واحد اللي اورينتيكم في الدومين ديال السي بي هضروا معنا، ما كاينش مشكل. وان شاء الله غادي نوجهوكم مزيان باش تدوزوا الكومبيتيسيون مزيان. ديجا عندنا شحال من تيم تسجلات، حنا دابا مازال بغينا نعملوا هذا الفيديو، هذا اللايف، باش نشرحوا لكم حسن كيفاش كدوز الكومبيتيسيون، كيفاش كتسجلوا، كيفاش توجدوا لها اكسيتيرا. الوغ هادشي اللي كاين، ما نطولوش عليكم بزاف. الكونتاكت ديالنا هو عندكم، الا احتجتوا اي حاجه مرحبا. دابا الا كان عنده اي واحد شي كيسيون، شي حاجه ما واضحاش في البريزونطاسيون ديالنا، مرحبا. ميرسي بزاف. الوغ تيقول وليد بالنسبه اللي ما عندوش 27 دولار، بالنسبه ل 27 دولار اللي ما عندوش كارت بونكار صراحه، آه، هذيك 27 دولار ضروري خاصكم تخلصوها، تلقاو شي كارت بونكار. انا اللي كنصح يعني شوف شي واحد اللي كتعرفو نتايا صاحبك ولا عطيه الفلوس نتا كاش وهو يخلص لك، حيت ضروري فريمون تكون كارت بونكار انترناسيونال. ما تخدمش مع البروتكشن، ما تخدمش مع المغرب، كتخدم مع لي زيتازوني وديك الجهه. بالنسبه لا ليست ديال الناس اللي ما لقاوش التيم، غادي نبارطاجيو في لاباج واحد الفورمولير اللي باغي اللي غيلعب، اللي فريمون عنده كونت وباغي يلعب وباغي تيم. غادي نعمر لو فورمولير، وحنايا غادي نشدو الناس وغادي نجمعوا الناس اللي ما عندهمش تيم، نجمعوا مع بعضياتهم ونقادو تيم. وكيف ما كنعاود نقول، راه ماشي بالضروري يكون عندك تيم الا كنتي باغي تشارك، يعني كنتي باغي تشارك راه ماشي ضروري يكون عندك تيم. المهم غيسالي اللايف وغتلقاو فورمولير ان شاء الله. المهم الا ما كانت باقا حتى كيسيون، هو الكونتاكت ديالي انا وليد هو عندكم. الا احتجتوا اي حاجه في هاد لي زيتاب ديال الانسكريبسيون ديال التوجد ديال البريباراسيون وسط الكومبيتيسيون ان شاء الله في لو 24، غادي نكونوا معاكم. الا احتاجيتوا اي حاجه سولونا، هو كاين الكونتاكت. وان شاء الله تبغيو تجيو عندنا تجوينيونا في هاد الكومبيتيسيون، راه كدوز اكسبيريونس واعر. انا وليد بجوجنا دوزنا العام اللي فات،
كان عندنا كلاسمون مزيان ياك وليد. والبارتيسيباسيون كتكون زعما اكسبيريونس ان بلس كبير في السي في ديال الواحد. À titre d'information, Zoher, team ديالو جات هي لا دوزيام العام اللي فات جو كخوا، لا تخوازيام. لا تخوازيام، وحنايا كنا جينا لا سانكيام. المهم لينسياس كلاس بورا. كاملين هما زعما لي 3 بروميير في المغرب كانوا كاملين من لينسياس، والخامسين ها هو وليد معاكم حتى هو من لينسياس. بغينا نخليو هاد الدومينونس ديالنا ديال ليكول ديالنا في هاد الكومبيتيسيون ان شاء الله. ان شاء الله. Et merci beaucoup pour الناس اللي حضروا. J'espère يكون عجبكم لو لايف.